خويا ال territoire. السلام عليكم. اليوم حنايا جينا للمرجان ديال درب السلطان وغادي نشوفوا الناس كيفاش كيدوزوا الاجواء دابا باش يتغداو هنايا في رمضان. خليكم معنا. السلام عليكم، حنايا في مرجان ديال درب السلطان ونسولوا الناس على قزبر ومعدنوس. دابا انت خدام هنا كتفرق ما بين قزبر ومعدنوس. وعليكم السلام. نهار كبير هذا باش جيتي عندنا، جيتي تتقدى شوية ولا بغى الله. كتعرف تفرق بيناتهم بعدا انت القزبر ومعدنوس؟ لا. مرجان فيه كلشي، انا مرجان كيعطيك ال ticket تعرف اش خديتي، حاجة نقية وكتاخذ la facture كتعرف اش كاين. C'est formidable, très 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 bien. يلاه merci beaucoup. تعرف تفرق ما بين القزبر ومعدنوس؟ معلم مرحبا، هذا المعدنوس، هذا قزبر، هذا المعدنوس. حنا دابا في rayon ديال ال marché اللي متميز بمنتوجات ديال filière M اللي غادي نشرحوها لكم دابا شوية. سي مرجان درب السلطان، مرحبا بكم. وشنو تقول لي على filière M؟ كتكون ديال مرجان، مرجان هو الاول كيوقف عليها واقف من اول حاجة حتى الاخر. شنو كدير؟ garantie عامين اخو. ديالاش؟ مولينيكس. ويلي والله مبروك. باقا شي وحده ما تشرا دايرين هما filière M، بحال قلتي تجيب شي واحد الفلاح بقاو مراقبين معاه من النهار الاول وهما جايين معاه تيشوفوا مواد كيماوية، الماء بلاتي التسقابيه تيكون حتى هو معالج، مطيشه تكون نقية. كاينه هنا في مرجان، مرجان اللي كاين ما كاينش غير ما كايناش. هي هذه العلامة هذه ديال M كاع هادو اللي تلقى فيهم هاد filière M راهما تعاود يعاود لك دابا هكا. شده ديالنا جاي صوب لي شي عصير انا جاي. دير كسكسو الحاج ولا الروز؟ دير الروز ان شاء الله. كي داير؟ هاني. الا عرفتي الفرق ما بين قزبر ومعدنوس تربح معايا حريره. طيبة. طيبة. قزبر وهذا معدنوس. والله. في الحريره في رمضان. رمضان ان شاء الله. مطيشه بشحال خديتيها اليوم؟ 50 دارينا 50. 50 ريال. كاين الخط. الحمد لله. برا راه دايرة شي 5 دراهم برا. 7 دراهم. الحاج مطيشه راه دايرة 2 دراهم ونص 50 ريال. وشي حاجة يعني راه فيها. بغيت الصندوق ولا يعطيوه لي؟ يعطوك صندوق. صافي. سير جري جري. على غير الناس اللي قالوا لي دايرة 2 دراهم ونص جينا خديناها. اليوم دايرة 2 دراهم ونص. اللي ما بغاش ياخذ مطيشه اليوم وقد الثمن ناقص، ماشي مطيشه عيان، كاين الجودة. اول حاجة في الافطار وهي الحريره. ناخذ القزبر ديالي. تخليش ديال الحريره. بحال بلاتي ماشي باش نضادري بجوج ومعدنوس. عاونا الحاج. هذا قزبر هذا معدنوس. هاد filière M دابا هذا فاش يكون عند الفلاح في الاول، دابا داك الماء اللي كيتسقى به تيكون هذاك الماء تيبقاو يراقبوه. تنسول الناس على قزبر ومعدنوس فينا هو الفرق بيناتهم. ها بلاتي هذا المعدنوس، هذا هو المعدنوس، ها القزبر. لا برافو. كاينه شي ربحه. ربحتي قزبر ومعدنوس. الله يعاونك اوليدي، خليني نوريهم للناس. فابور. فابور gratuit كلشي ديالك. واش اتاي؟ لا اتاي لا، ما شاء الله عليها. ما درتناش غير اتاي. اتاي ولكن كاين العسل. واعر. الصحة والراحة. السلام عليكم. قول لي قلب الحوت ديال filière M، وريني الحوت ديال filière M. كاين الدرعي، اللوبار، زريقه، الله درويش ديال عين الاغبال. كيفاش عاشوا كيفاش الظروف ديالهم؟ كيترباو في مزارع وسط البحر، مزرعة طبيعية، كياكل اغذيه من اصل بحري وكيتراقب من البداية ديالو، وملي كيكون الحوت بيضاء حتى كتوصل عند ال client. يعني مربي ولدارهم. L'avantage اللي كاين يكون عندك الحوت موجود العام كامل. عمي الحوت راه عاوتاني تنقول لك راه الحوت راه تا هو filière M. توصل ان شاء الله. ان شاء الله. شنو كتسناي؟ كنتسنى في promotion. سوني ولا شنو؟ اما انا في فيسبوك، يوتيوب، انستغرام. رمضان مبارك سعيد. كاين واحد اللحم سميتو filière M مراقبينو حتى تيكبر باش يدخل في واحد المعايير. الماكلة هي الاساس. انا فايت بزاف، العلف هو المهم هو الاساس. تيوكلوهم داك الشيء تهلاو فيهم. الكزرود عند العجوله. شا هاي تلقى فيهم هاد العلامة هذه. انا كنشوف اللحم تما نقول لك شنو فيها. لا هذا ممتاز، هذا العلف ممتاز. معروف العجل عنده traçabilité ديالو حتى كيتكونسوما ملي كيتزاد، معروف امو معروف باه. شهادة لله هذه qualité. كي جاك بلدي. شوف راه بغيت نقول لك حتى اللحم هنايا حتى هو filière M، حتى هو راه مراقب. يلاه تهلا في راسك. خاصني سطر مزيان هذا. هاك تقدر تدور بلاصتو. درتو la carte؟ كاينه عند اختي la carte. كاينه عند اختك الحمد لله. ميرسي الله يخليك، كنتبعوك دائما. ربي يخليك. Bye bye. دابا حتى la carte الا خديتي les filières M كترجع لك 10%. كاينه معلم، كاينه عندك la carte، كاينه عند مالين الدار. الا خديتي مثلا 100 درهم 10 دراهم، 10 دراهم كتوفر. عارف انت اللعيبة ديال la carte ديال مرجان؟ عندي déjà. اللي ترجع لك 10% ولا 20%. شري la carte مرجان تعيش مزيان. وكاين واحد المنتوجات انا ديال filière M، واحد المنتوجات وحدين اخرين الا خديتيهم كيرجع لك فلوس cash back. هنا تولي هاد la carte فيها الفلوس. ويلي هادي فيها وتتولي تقدر تشري بها مرة اخرى. دابا هاد la carte راه فيها فلوس ياك. سي محمد خويا انت باقي ما درتيهاش. باقي ما درتهاش. علاش؟ حيت ما عرفهاش. ها انت عرفتي، يلا نديروها. يلا la carte عندك ولا ما عندكش الشاف؟ la carte عندك موجودة. تقريبا هادي عامين عندي انا معاهم. تبارك الله. تفضل صحاب لي ما عندك، تفضل. ما درتيش la carte ترجعوا فيها. نديرها ان شاء الله. باش تقدر تشري. وقيلا الولد راه عنده. قولوا لي مبروك. بارك الله فيك اخويا. la carte انت ما عندكش. OK لا ما عنديش. خاصك ديرها كاش انت في la caisse. La caisse. في la caisse. خديتي مطيشه خلاص. دابا هاد المطيشه هادي راه ديال filière M، الا خديتيهم كيرجع لك cash back ديال 10%. هذه معلومة ما كنتش عارفاها، شكرا. تقدر تعطيني الدرهم ديالي؟ لا ترجع لك في la carte. دابا انت عندك درهم في هاد la carte. شكرا. شري لي شي مسكه بهذيك الدرهم. مرحبا. ياك؟ oui مرحبا. يلا خلي مطيشه يسرج. رمضان مبارك سعيد. يلا سيروا وجدوا فطوركم. الله ينصر جميع أمة محمد. ترى المغرب. مرحبا بك. Tu as aimé Marjane? Oui, c'est super. Okay. Dis Ramadan Mubarak Saïd. Ramadan Mubarak à tous les Marocains. مزيان. كلشي مزيان. وانتم حتى مزيانين. والله يسهل عليكم. والله يحفظك. انت راه مزيناتك. دعي مع المغاربة، دعي معاهم رمضان هذا. يا ربي تستر عليهم كاملين. آمين. وتحفظهم كاملين. آمين. يا ربي اللي بغيتوه نويتوه في خواطركم الله يكمل لكم. آمين. ربي الله يخلي لكم والديكم ويخلي لكم صحيحتكم. صح. ويحفظ المغرب. ويحفظكم ويحفظ شعبنا ويحفظ ملكنا. آمين. ويحفظ جميع المسلمين. من الله يفراسك. هذا ملي تلاقينا معك. امين. ربي يخليك اودي. بحال ولدي ربي يخليك اودي. ربي يخليك. ربي يخليك. شكرا لكم. شكرا لكم كاملين.